Bon، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله اللي ربي وفقنا وين جبنا les 3 points هادو اللي كانوا ب les 3 points هادو كنا تسمى ça y est طلعنا للقسم الثاني. الحمد لله وفقني ربي وين سجلت الهدف هذا اللي نهديه الانصار، والحمد لله يا ربي. نشكر كاع اللاعبين، الطاقم الفني، الادارة ككل، كل واحد وباسمه، يعطيهم الصحه، يعطيهم الصحه، الناس كل اللي ساهمت في الصعود هذا. وتحية كبيرة اللي نهديها الانصار هذو اللي ساندونا من اللي بدا العام حتى الدقيقة هذه، والحمد لله في اخر المطاف هدينا لهم الصعود ويستاهلوا beaucoup plus، يستاهلوا القسم الاول ورانا ما نفرطوش فيهم الدقيقة الاخرى باذن الله.